تعرفون إنه المارشميلو هو دواء؟ إي نعم، هو دواء للناس اللي يعانون من كحة بسبب الريفلكس خصوصاً بالليل، بس انتبهوا مو هذا المارشميلو، هذا المارشميلو الجيلاتين اللي بيه يغلف البلعوم ويخفف الحساسية اللي تخلينا نكح بسبب الريفلكس، فمن تعلق بيك القحة بكل بساطة اكل عشبة المارشميلو. ابعث هذا الفيديو الشخص يقح وقل له لقيت لك الحل. الاستشارة والمعلومة الصح ويا الدكتورة فرح.